بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى في هذه الليلة أن يتقبل منا ومنكم هذه الصلاة وجميع الأعمال الصالحة، لأن الله سبحانه وتعالى قال: إنما يتقبل الله من المتقين. فنسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من المتقين الذين يجعلون بينهم وبين عذاب الله وقاية باتباع أوامره واجتناب نواهيه. موضوع هذه الليلة أو هذه الكلمة موضوع في غاية الأهمية، بل هو فارق بين الحق والباطل، بل هو فارق بين الكفر والإسلام، وقد دونت فيه الدواوين وألفت فيه المؤلفات. ولو نظرنا إلى كتب الفقه، أكثر أو أغلب أو جميع كتب الفقه بدأت بالطهارة والصلاة. فموضوعنا هذه الليلة أهمية الصلاة، ولن نطيل عليكم كثيرا بإذن الله عز وجل، بضع دقائق معدودات بإذن الله حسب ما طلب منا. فنسأل الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم الإخلاص والقبول، وأن يجعلنا وإياكم ممن إذا سمع القول اتبع أحسنه. الله سبحانه وتعالى ذكر الصلاة في عدة مواضع، في كثير من المواضع، ولو نظرنا لأهمية الصلاة وجدناها أنها الركن الثاني من أركان الإسلام، وهي ذروة هي رأس الأمر وذروة سنامه الجهاد. فالصلاة رأس الأمر. تكمن أهمية الصلاة في أمور عدة. أولا ثانيا هي صلة بين العبد وربه. فالطريق الذي يصل بين الأرض والسماء وأقرب وقت تكون فيه قريب من ربك متى؟ في السجود، في الصلاة. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. الأمر الآخر حفظكم الله أن الصلاة، أذكرها سريعا ولا فلو ذكرناها بالتفصيل لطال الوقت، كفارة لما بينها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينها ما لم تغش كبيرة. والحديث الآخر: لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا الصحابة: لا يا رسول الله. قال: فتلكم الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. الأمر الآخر أن النبي صلى الله عليه وسلم لما توفي وهو ماذا يقول؟ يوصي، وكانت آخر وصاياه الصلاة وما ملكت أيمانكم. نأتي إلى أهميتها أنها فرضت في السماء، لم تفرض في الأرض. جميع الأحكام فرضت في الأرض، إلا هذه جعل الله لها ميزة وحكمة وطريقة مختلفة عن غيرها من العبادات لعظم شأنها، ففرضها في السماء. ثم تعلمون الحديث الطويل أنها فرضت 50، ثم نقصت حتى وصلت إلى 5 صلوات، فهي 50 بالأجر و5 بالأداء. ثم كذلك تكمل الأهمية في أن الله عز وجل في الآية قال: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فإذا رأيت الإنسان يتخبط في الفواحش والمنكرات فقل له يراجع صلاته، فإنه لو دخل الإيمان في قلبه لابتعد عن المعاصي ولا أحسن صلاته. فإذا أحسن صلاته واطمأن إليها نهته هذه الصلاة عن الفواحش والمنكرات، وأمرته بمعروف ونهته عن منكر. والله سبحانه وتعالى كذلك أمر المؤمنين بماذا؟ بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. إذن إذا أهمك أمر فالجأ إلى الصلاة. هذه أهمية الصلاة كذلك. لو جلسنا نتطرق إلى مواضع ذكر الصلاة فالنبي صلى الله عليه وسلم هي كثيرة، منها ما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم ومنها ما ذكره الله عز وجل في كتابه.
كذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم لبلال: أرحنا بها يا بلال. وكان إذا أهمه أمر فزع إلى الصلاة. هذه كلها أحاديث كثيرة قد لا يسع المجال لذكرها جميعا، لكن لو نظرنا إلى واقعنا الآن، هل الكثير منا محافظ على هذه الصلاة؟ نقول نسأل الله ذلك. لكن لو نظرنا إلى كبار السن حفظهم الله وأطال الله أعمارهم، وجدنا عندهم حرص شديد على الصلاة ولو كانوا لا يقرؤون ولا يكتبون. هذا يدل على ماذا؟ على خوف من الله وقر في القلب وإيمان، ليس ينقصهم علم أو معرفة، وإنما ينقصهم الآخرون، يعني ليس الأولون. الأولون ينقصهم العلم والمعرفة لأنهم لم يقرأوا ويكتبوا كثير منهم، لكن شيء في القلب وقر فتأثرت به الجوارح فتجده يفزع. وكذلك النبي قبل ذلك كان يقوم في عمل أهله أو عمل بيته أو شغل بيته، فإذا أذن كأنه لا يعرفنا ولا نعرفه، يبادر إلى الصلاة. فكبار السن حفظهم الله هذه الميزة موجودة عندهم، وهو الخوف من الله. وكما قلت أنهم قد لا يقرؤون ولا يكتبون، ولكنه شيء فقر في القلب فجعلهم يحافظون على الصلاة، عكس الجيل الذي نسأل الله أن يهديهم ويصلحهم ويكثر من الصالحين فيهم. العلم عندهم كثير، والكتابة كثيرة، والوسائل التي تدل على العلم كثيرة جدا. إن أراد الجوال أو أراد الرادي أو أراد التلفاز أو أراد أي شيء أو الكتاب، كل وسيلة تؤدي إلى العلم، لكن الحرص قليل. وهذه مشكلة، هذه مشكلة في أن العلم أحيانا لا يعمل به، فلا يستفيد الإنسان من هذا العلم إذا لم يعمل به. العلم القليل إذا عمل به فهو نعمة، العلم الكثير إذا لم يعمل به فهو نقمة، لأن أول من تسعر به من النار يوم القيامة العالم الذي يخالف قوله أو فعله قوله. هذه مصيبة عظيمة على الإنسان الذي يعلم ولا يعمل، فإنه قيمت عليه الحجة. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر في عدة أحاديث أن الفرق الذي بيننا وبين الكفار، قال: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. وفي الحديث الآخر: إن بين الرجل والشرك والكفر ترك الصلاة. هذه نقاط سريعة، لكن لو جلسنا نفرق في أشياء عدة نجد أن الإرث لا يرث ولا يورث، والمقبرة في مقابر المسلمين، وغير ذلك أمور كثيرة جدا تترتب على الإنسان ولا تؤكل ذبيحته. هذه مصائب تتوالى متى؟ في ترك الصلاة. فلينتبه كل منا، كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. قد يقول الأب أو الأم: قد تعلموا أبنائي ما أدري دخل فيهم. لا، ما دمت حيا وعقلك في رأسك فأنت مسؤول عن رعيتك. بين، ليس شرط أن تضرب أو تلزم، بين وفهم وعلم واجعلهم بالهداية والقبول من رب العالمين. لكن لكي تبرأ الذمة فكلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. ولو نظرنا إلى حرص الناس في هذه الأيام، وخاصة في أيام البرد، أنه يقل الحرص في تصحيتهم لصلاة الفجر، لكن الساعة 6:30 ما يكون هناك خوف عليهم من البرد. وترى ما بين إلا نص ساعة تقام الصلاة الساعة 6 ويصحون من الساعة 6:30. نص ساعة هذه ما بينها يعني ارتفاع في درجة الحرارة ولا شيء، الحرارة نفسها، لكنها الحرص الذي من الوالدين على الولد لكي يدرس. لكن الحرص يقل عندما نقول للصلاة قال أصبر شوي خلها يدفى الجو، أو باقي صغير، أو كذا أو كذا. هذه الأمور التي جعلت الجيل يتساهل، وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه. النبي صلى الله عليه وسلم كذلك سأل أحد الصحابة فقال: ماذا تريد؟ أو أطلب ما تريد. فلبث مليا ثم قال: مرافقتك في الجنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إيش؟ فأعني على نفسك بكثرة السجود. إذن
من أسباب كثرة الصلاة وكثرة السجود إيش؟ دخول الجنة. وفي النوافل: وما يزال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. إذن ينال محبة الله عز وجل. فالابتعاد عن النوافل، الابتعاد عن الصلاة، الابتعاد عن أمور كثيرة جدا، اعتبر أن نفسك هالك سواء دنيويا أو أخرويا. فالإنسان الذي ينضبط في أوقات صلاته الخمسة اعلم أنه منضبط في جميع مواعيده، ولو جربها أحدكم في غيره أو في نفسه لرأى الفرق. فمن كان محافظا على الصلوات الخمس في أوقاتها تجده حريصا على أوقات المسلمين وأوقات نفسه. أما من كان مضيعا لأوقات الصلاة فإنه لما سواها أضيع، وأول ما يسأل عنه يوم القيامة الصلاة، فإن حفظها حفظه الله ومن ضيعها ضيعه الله، وتعلمون كم يقبل منها وكذا. الأحاديث طويلة كما قلت لكم. ثم ننظر لمسألة أخرى، أن الإنسان إذا ترتبت أموره في هذه الدنيا فإن إن شاء الله آخرته مرتبة بإذن الله. فمن حرص على الخمس الصلوات حرص على الأعمال الخيرية الأخرى. فمن المستحيل أن تجد رجل محافظا على الصلاة ويترك صيام رمضان مثلا، هذه من المستحيلات، إلا أن كان صلاته لغير الله أو مراءة. فمن حافظ على الصلاة حافظ على الصلوات، على العبادات الأخرى كلها، فهي زمام الأمور، إذا حسنت حسن ما بعدها، وإذا ساءت ساء ما بعدها. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم مما يحبه ويرضاه، ويجعلنا وإياكم من المصلين القائمين المحافظين على الصلوات والخاشعين، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.